حبيباتي أحبائي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبت لكم وصفة زويونة وغادي تبغيوها إن شاء الله، غادي تحاولوا تجربوها، اللي هي la soupe de courgettes، la soupe، الصوبة ديال القرعة الخضراء. عندنا هنايا كيلو ديال القرعة الخضراء، عندنا نص كيلو ديال ال poireau، عندنا شي شوية قزبر ومعدنوس، عندنا هنايا شوية الزبدة غادي نحتاجوها باش غادي نقليو الخضره، عندنا شوية د الروز، جوج معالق غادي نزيدوهم مع، pardon، الخضره، عندنا ثلاثة les fromages ونص لتر ديال الحليب غادي نزيدوهم في الاخير مي غادي نبغيو نطحنوها. Donc عندنا ملح، ابزار وشوية الهريسه. Donc المكونات قليله ما فيهاش، فيها القرعة اللي هي الاساس. ها هي انا نقيتها، غادي ناخذها غادي نقطعها دابا هكذايا طريفات صغار باش نديرها في الكوكوط. قريعه كاملة غادي نقطعها هكذايا طروفه شوية كبار ماشي مشكل. راه غادي طيب وغادي نطحنوها ماشي مشكل. Donc غادي ناخدو les poireaux حتى همايا. غادي ناخدو هاد le brin de persil، قزبر ومعدنوس. الكوكوط ديالنا دابا غادي نزيدو فيها واحد جوج معلقات ديال الروز، جوج معلقات ديال الروز كيف ما كان الروز ماشي مشكل. Donc هنايا عندنا كيلو ديال القرعة منقيه ومقطعه. القرعة ما كنقيوهاش، كنحيدو لها دوك الجنيبات ديالها les extrémités، كنقيوها شوية من الوسيخات وصافي ما كنقشروهاش. عندنا نص كيلو ديال ال poireau، الكرات، وعندنا البورو، كاين اللي كيقول لي البورو، وعندنا جوج معالق ديال الروز وشوية قزبر ومعدنوس. غادي نزيد عليهم شي واحد معلقه ديال الزبدة باش غادي نقلي هاد الصوبه هادي. Voilà، معلقه الزبدة غادي ندير فيها معلقه نص، حسب الملح حسب الذوق. هاي انا درت هاد المعلقة راه صغيرة بزاف، صغر من العادية، درت فيها معلقه صغيرة، والواحد كياخذ الملحة حسب le goût ديالو هويا، حسب la santé ديالو كما كنقول دائما. شوية بزيره، ربع معلقه، parce que غادي نديرو فيها في الاخير شوية الهريسه. شوية الهريسه، شوية ربع معلقه ديال الهريسه. غادي نديها نقليها. اما هاد الحليب وهاد الفرomاج هادو غادي نخليهم حتى الاخير من نطحنها. دابا هادي غادي نعاود نمشي نقليها ونديرها طيب ونرجع معاكم. هنايا كان احنا شعلنا عليها، كنميلونجيو شوية. كنعاود نقول واحد الحاجة، اللي بغى يدير فيها واحد البطيطه صغيرة ماشي مشكل، كتجي بنينه كتلذذها. Mais انا كنبغيها تجيني خضرة، حيت لا درت فيها البطيطه غادي ما تجينيش خضرة بزاف. Donc كنقلي هاد العناصر هادو، هاد المكونات، كندوبهم شوية في داك، كنقليهم شي شوية في داك الزبيده هادي. صافي كندير عليهم واحد لتر ماء. كندير عليها وكنغطيوها بالماء، لتر ماء، راه حيت هي ما كتشربش القرعه، حيت القرعة وال poireau ما كيشربوش شحال الماء. انا غطيتها بالماء صافي. غادي نسد عليها واحد ربع ساعه، نسد عليها ربع ساعة ونجي نتواصلوا ان شاء الله. من بعد 15 دقيقة دابا طابت la soupe اللي عندنا. غادي نطحنوها، اللي بغى يطحنها بال Moulinex ماشي مشكل، انا غنطحنها بهاد le bec mixeur. على consistance ديالها كتكون هكا. كنزيد عليها دابا فروماج، كنزيد عليها الحليب، هذا نص لتر ديال الحليب اللي زدت عليها، وثلاثة ديال الفرماج مربعين ماشي مكعبين. Bon دابا منين طحناها غادي نوريكم la consistance ديالها. ها هي ديالها، غادي نصبها هنايا، كتجي الرائحة ديالها لذيذة بزاف، طالعه بنينه بزاف ولذيذه. ها كيفاش كتجينا la soupe، ها هي. La soupe de courgettes زوينة بزاف، ها هي دي. انا كتعجبني ب la couleur ديالها خضيضره. هذاك النقيطات راهم الهريسه، اللي ما بغاهاش حارة ما يديرهاش حارة، غادي يدير فيها، بغى يزيد فيها شي شوية الزبدة من الفوق ماشي مشكل. الزبدة انا درتها في الاول، وباش كنرجعوها طاقية كنديروا فيها، كنزيدو نحطوا معاها التمر. وإلا كنتو غادي ديروها في l'entrée pas la peine تحطوا التمر، كنحطوها directement في les bols، في une soupière تكون الوسط دايرين بها les bols، كتجي زوينة comme entrée، حيت ما الناس بزاف ما بقاوش كيبغيو اللحم بوحديتو. Donc الا حمرنا اللحم surtout في ايام البرد ما كنقدروش نديرو salade باردة. Les crudités في ايام البرد، les crudités كيجيو بزاف في ايام ديال الصيف، donc في ايام البرد كتعجب الضيوف. انا جربتها combien de fois كتعجبهم بزاف، وان شاء الله حتى نتوما ترقكم وتبقاو تستعملوها في العشاء. العشاء الا تلفتو ما لقيتو ما ديرو كديروا هاد la soupe، elle est très très bonne، en plus صحية بزاف l'organisme. Donc ما تنساوش تشاركوا معنا في القناة باش دائما ما نبخلش عليكم باي حاجة كنعرفها. شكرا لكم، وكما كنقول لكم اذا كانت شي حاجة ناقصه او كذا، لان انا هاوية لست محترفه. اللي بغى الاحتراف بزاف وهذا راه كاينين الناس في الاذاعات خاصين، انا هاوية كبغيت نتقاسم مع الحبايب ديالي الحاجة اللي كنعرفها، و c'est ma passion، j'adore ce que je fais. بصرف النظر على بزاف ديال الاعتبارات، انا j'adore هاد ال domaine هذا. Merci beaucoup، الى اللقاء ان شاء الله، مع السلامة.